ويجبر الهلال على التراجع. خطيرة لبنين وكرة 1-0 لمدريد. 1-0 لمدريد عن طريق فينيسيوس جونيور لوهلة واحدة، للقطة واحدة، في غفلة واحدة، في كورة واحدة، في تمريرة واحدة. المدريدية يخطفون الكورة ويخطفون الهدف بعد لمسة رائعة جدا من جانب الخطيرة. وبرافو جانج يون سو في الابعاد. فالفيردي هدف ثاني لمدريد، هدف ثاني لمدريد بعد 18 دقيقة لعب في النهاية عن طريق فيدريكو فالفيردي اللي سجل في نصف النهائي. وفي المباراة النهائية مع هؤلاء القوم لا يمكن أن ترتكب أخطاء، سيكون العقاب قاسيا للغاية. وهذا ما حدث مع فريق الفراد يا جماعة. موريجا بكرة هدف يا زعيم. الهلال يسجل في مرمى ريال مدريد في نهائي مونديال الأندية. موريجا بروعة كبيرة. هذا الشيء اللي نراهن عليه الليلة، كامافينجا. فينيسيوس حذاري مع سعود عبد الحميد، الكرة العرضية خطيرة، سجل بنزيما الهدف الثالث لكريم بنزيما. روعة كبيرة من فينيسيوس وهذا القناص كريم بنزيما يضرب بالهدف الثالث في هذا النهائي بعد عمل كبير جدا من فينيسيوس في لقطة التمريرة. مدريد يسجل الهدف الثالث في مرمى الهلال، لكن شوط ثاني هذا الهلالي بروعة كبيرة بمستوى جيد جدا. ولكن في الأخير أنت تقابل ريال مدريد، أنت تلعب ضد الجهة اليمين. فالفيردي مع كارفاخال، الونتو تحرك من جانب فالفيردي هدف رابع لمدريد. استغلوا الجهة اليسرى اللي كان فيها أفوات وتحرك بذكاء كبير جدا فالفيردي، الونتو مع داني كارفاخال، وسجل ريال مدريد رابع أهدافه في هذا النهائي أمام الهلال السعودي. شوف اللقطة مرة أخرى بين فالفيردي وداني كارفاخال، تحرك وبعد ذلك هوب الضربة خلاص. يا ولد يا لوسيانو 4-2. الزعيم يسجل ثاني أهدافه في مرمى ريال مدريد في نهائي المونديال. لوسيانو بعد تمريرة كبيرة ورائعة جدا من سعود عبد الحميد، بروعة كبيرة جدا من سعود عبد الحميد. الهلاليين يقفون سعود بيبعد الكرة، سيبايوس مر وبيجيب والكرة في المرمى. هدف مدريدي الخامس لمصلحة ريال مدريد عن طريق فينيسيوس. مرة أخرى الأخطاء الدفاعية البسيطة، تفاصيل صغيرة جدا تحسب لك مباريات طبعا بهذا النوع أمام لاعبين بهذه القيمة وهذه الجودة وهذه الإمكانيات وهذه المستوى العالي. يسجل مدريد 5 أهداف عن ميشيل حلوة يا بيتو، حلوة يا ميشيل. الهلال يا جماعة، الهلال يعزك ويرفع راسك. أي شخصية يا زعيم، أي كورة جميلة في لقطة رائعة. المدريدية طبعا حسموا الأمور في هذه المباراة النهائية. الهلال حب يستعرض أيضا